Le Smart اللي راهو على يميني، اللي les sièges deux places متوفر L تاعو، هاوليك L تاعو. وال double accoudoirs اللي هو في la couleur beige متوفر L تاعو في هذا le bleu. الله يبارك. السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا أحبائنا في صفحتكم مبيني. أحبائنا، الفيديو تاع اليوم spécial les clic-clac تاع مبنيني اللي تعودتوا عليهم. كل شهر ندير لكم فيديو جديد نشرحوا لكم les clic-clac تاعنا، و chaque fois نبدلوا لكم les couleurs. لو كانت comparer les anciennes vidéos تلقاونا chaque fois درنا لكم des couleurs شابين، ولله الحمد والمنه. راكم تتقبلوا les couleurs وديروا la commande حسب les couleurs اللي كاين في قاعة عرض مبني. نذكركم احنا مبني برقليعة ولاية تيبازا، وندير لكم خدمة النقل والتركيب، كل ما يتعلق بالاثاث، soit les salons، les clic-clac، les dressings، chambre d'enfant، chambre à coucher، même table de cuisine، table salle à manger. تلقى معنا مبني اثاث قليعه، ورقم تاعنا 0662 29 96 58. احبانا، عندنا 6 les modèles تاع les clic-clac في الفيديو تاع اليوم. اعطونا رايكم، bien sûr لو intéressé par les modèles هادو، يحب يشوف les couleurs، ابعث لنا برك في ال privé ولا ابعث لنا في الفايبر واتساب، قاني حاب نشوف les couleurs اللي خدمتوهم déjà في les clic-clac، نبعث لك اخي ولا اختي. على بركة الله، اول موديل تاع les clic-clac ما يسمى الموديل تاع الرفيه. هذا الموديل تاع الرفيه احبائنا un clic-clac simple كما راكم تشوفوا على الفيديو من خلال الصور، 3 places، يبان لكم عادي احبائنا، فيه متر و90 على 90 سنتيم. حاجة يتميزوا انه الارجل تاعو en bois hêtre. هذو الارجل فيهم 4 couleurs، soit ال marron، soit ال nature، ولا ال blanc، ولا bien sûr la couleur noire. احبائنا، هذا ال clic-clac يتفتح يولي سرير une place et demie كيما كنتم تشوفوا في الصورة اعلى، متر و20 على متر و90 شخص bien sûr، ويكون فيه la position inclinée كيما راكم تشوفوا. هذا le clic-clac تخيروا la couleur عجبتكم. وكاين d'autres clients احبانا يقول لك ماذا بيا تنحي لي ديال الرفيه، نحو نخدموا له simple، ولا كان يحب يخليها يخليها. عندنا خدمنا فيه plusieurs couleurs، على سبيل المثال راكم تشوفوا le marron تاعو ولا le beige تاعو ولا le bleu، c'est des exemples. السعر تاع le clic-clac تاع الرفيه يدير 4 ملايين، واصل عندكم حتى للمنزل. ثاني موديل احبائنا هو ما يسمى ال double accoudoir احبائنا، اللي راهو معروض في قاعة عظم بليني ب la belle couleur beige clair، demandé بزاف. هذه ال numéro 2 في la palette، bien sûr هذيك la palette des couleurs اللي خيروا منها بزاف زبائن تاعنا. هذه la couleur exposée c'est numéro 2، الله يبارك، demandé بزاف احبائنا. double accoudoir لهذا يبان لكم صالون عادي 3 places، فيه la dimension تاعو 2 متر 20، فيه يريحوا فيه اربعة اشخاص ما شاء الله. حاجة اللي يميزها في المقدمة نبدا بها المادة الاولية تاع les clic-clac، القاعدة la densité 30، les accoudoirs en bois rouge، ال carcasse بال fer carré و les pieds راهم bois hêtre. هذه حاجة جد مهمة في الاربع نقاط هذو. هذا ال double accoudoir اللي في la dimension 2 متر 20، كي تفتح احبائنا فيه ال coffret. شوفوا الخدمة و la finition من الداخل، vraiment très propre. وما تحطوش صوالحكم هنا فوق contreplaqué، تحطوه في ال huit millimètres. وكي نفتحوه لكم يولي سرير une place et demie، 120 par 190. وهذا clic-clac double accoudoir السعر تاعو 4 ملايين و600، واصل عندكم حتى للدار مع le choix couleur، soit tissu، soit les pieds bien sûr. باش نرجعوا الوضعية الاولى تاعو، l'assise toujours طلعوها، كي تسمعوا هذا le clic عاودوا هبطوه ويولي الوضعية تاعو الاولى. و les clic-clac كامل نمدوا لكم معاهم les jetés offerts ب la ouate، soit imprimée، soit couleur unie، هذه حسب الذوق والطلب تاعكم. le troisième modèle احبائنا هو le Smart. هذو لازم نشرحهم شرح تفصيلي جد ممتاز. هذا le Smart او يبان لكم banquette 3 places جد عاديه، راكم تلاحظوا la largeur تاعها عريضة par rapport double accoudoir اللي فيه 80، هذا فيه 90. هذا la banquette 3 places فيها 2 متر exact من l'accoudoir l'accoudoir، la profondeur تاعو 90 سنتيم. شوفوا لي ذيك la couleur gris clair، demandée بزاف من عند احبائنا، vraiment une couleur vive، surtout la touche اللي درناها هذه une petite touche تاع les jetés، les jetés في la couleur noire وال blanc وال gris، vraiment jeté imprimé طاح ما شاء الله مع le Smart. هذا le Smart يولي سرير deux places، متر و60 على متر و90. قبل ذلك فيه ظهره يهبط يولي سرير une place et demie، تكون مريح تحب تكسل. عندك plusieurs positions تاع ال incliné، عندك incliné الاولى، incliné deuxième ولا normal، ويتفتح يولي سرير deux places. احبائنا، عنده un chariot، بسم الله. هذا ال chariot طلعوه وتفتحوه، يولي لكم السرير لشخصين، متر و60 على متر و90 في le Clic-Clac Smart. السعر تاعو 5 ملايين و800، واصل عندكم حتى للدار. نرجعوا لبلاصتو، le chariot يدخل مكانه الاول و le dos تاعو يطلع، ويلكم banquette عادية 2 mètres par 90 de largeur. الموديل رقم 4. احبائنا، كاين بزاف les clients رايحين يقول لك est-ce que عندكم une place في les salons تاعكم؟ يعني كاين بزاف les clients داو زوج les Smart، داو un seul double accoudoir ولا زوج les doubles accoudoirs، ماذا به يديروا ال individuel. Voilà le individuel تاعهم احبائنا، او معروض في la couleur marron. نوعنا لكم كاع les couleurs باش تكون عندكم فكرة مميزة حول les Clic-Clac. هذا يجي fixe احبائنا، ما يتفتح، ما فيش ال coffret، والسعر تاعو 2 ملايين و500، لكن صدقوني فيه قاعدة جد مريحه. Salon une place ب2 ملايين و500 ب les accoudoirs، vraiment ما شاء الله. الموديل رقم 5 هو ما يسمى le Clic-Clac L. هنا لازم تحكمني بصفة عامة خويا رحيم باش نبين لاحبائنا باللي هذا le Smart اللي راهو على يميني، اللي يولي سرير deux places، متوفر ال L تاعو، هاوليك ال L تاعو، وال double accoudoir اللي هو في la couleur beige متوفر ال L تاعو في هذا le bleu roi، الله يبارك لي، بسم الله ما شاء الله. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. الموديل رقم 5 في ال Clic-Clac L. هذا le Clic-Clac L حاجة جد مهمة، يتخدم sur mesure. Les normes تاعو احبانا، فيه 2 مترات و90 على 2 متر. يجي كي يحب يخدمو 2,80 نخدموه له، يزيد له 3 متر نخدموه له selon les mesures. Sinon les normes تاعو c'est 2,90 par 2 متر. هذا le Clic-Clac L يبان لكم عادي، لكن فيه la partie droite coffret، طلعوها coffret و la finition تاعو من الداخل ما شاء الله، وتولي سرير une place et demie، 120 par 190. هذه la partie droite. La partie gauche تاعو وين كاين اربعة les jetés، راكم تشوفوا راهم offerts من عند مبني في Clic-Clac L. كيف كيف هذه la partie تفتح وجاية coffret وتولي سرير une place، يعني يولي سرير deux places، soit séparé كل واحد منا، ولا تحبوا تجمعوهم، هذه la partie تدوروها لهنا، تفتحوهم للزوج ويكون السرير deux places في ال Clic-Clac L. للسعر تاعو 8 ملايين و500، وصلتكم حتى للدار. وراكم تلاحظوا الان باللي هنا les pieds راهم في la couleur nature، تحبوهم marron، noir، voilà la couleur marron، voilà la couleur nature، même le noir راهو كاين في الموديل رقم 5. نقطة أخرى جد مهمة، أنه le Clic-Clac L كي راني واقف، الزاوية 90 درجة على، يعني le sens تاعو، الاتجاه تاعو راهو على يدي اليسرى، يقدر يكون على يدي اليمنى حسب ال position تاع الصالون عند الزبون الكريم تاعنا. باش تشوفوا le contraire تاع الاتجاه تاعو، او في الموديل رقم 6 اللي هو ال L Smart، اللي هو معروف في la belle couleur bleu عفوا. Voilà الاتجاه تاعو احبانا، راهو مختلف على ال Clic-Clac L. هذا le L تاع le Smart اللي راكم تشوفوا la dimension تاعو، هذا fixe لا يتغير المقاييس تاعو، ماشي كيما الاخر. La dimension تاعو فيه 2 مترات و65 على 2 mètres. Le sens تحبوه كيما راكم حابين نتوما et la couleur كيما راكم حابين. هذا le Clic-Clac L Smart يتحول الى سرير ثلاثة اشخاص. الجهة هذه فقط تولي سرير deux places، le dos تاعو يهبط احبائنا، وال chariot تاعو نخرجوه، يولي سرير deux places، متر و60 على متر و90. والجهة اليمنى coffret، حاجة الاولى، حاجة نفتحوها تولي سرير une place. كي نجمعوهم سرير ثلاثة اشخاص في le L Smart احبائنا، للسعر تاعو 9 ملايين و800، واصل عندكم حتى للدار avec le choix couleurs والاتجاه bien sûr. نروحوا مباشرة احبائنا للموديل رقم 7 اللي هو مفاجاة مبنيني، خدمنا لكم un salon six places coffret. احبائنا، بزاف des clients يقول لك ماذا بيا un salon six places coffret، لكم هذا le modèle، والله يبارك على la couleur beige demandée demandée. هذه la référence سميناها رازان. في le salon 6 places coffré اللي فيه 2 places تاعو فيه 1 mètre 60، 3 places تاعو فيه 2 متر 40، وال une place تاعو فيه 1 متر 10. شوفوا لي ذاك ال socle كامل en bois hêtre. هذا ما فيش des pieds، فيه socle complet autour بال bois hêtre. تحبوه في ال nature كيما راهو مسبوغ، تحبوه في ال marron noir ولا la couleur blanche. هذا le salon 6 places coffré. شوفوا 3 places احبائنا تاعو coffré، très propre من الداخل و très bien fini. تفتح تولي سرير une place et demie، 120 par 190. ال deux places تاعو كيف كيف احبائنا، راهي coffré احبائنا وتتفتح، وال une place تاعو راهي fixe. هذا le salon مخدوم en densité 30، les accoudoirs en bois rouge، bien sûr le socle كامل en bois hêtre. والسعر تاع le salon 6 places 11 مليون و500، واصل عندكم حتى للمنزل ان شاء الله. الفيديو تاع اليوم pour les 7 موديل تاع les clic-clac نجح عجبكم، اعطونا اراءكم من خلال التعليقات حول les couleurs اللي خيرناه لكم، واللي راهو intéressé يبعث لنا نبعثوا لك. عندي plusieurs couleurs في les clic-clac تاع مبليني اثاث قليعه.